السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من غدي سبايا داعش ويا البارت الثاني والعشرين. ابتعد عن نوع حجب صوت مبحوح منتهي ونبرة غريبة. وين؟ يضحك بعيونه، بعيوني، عيونه تتوزع على عيوني. حقوم فدوة، ظلي لا تفحين لا. قضبت قضيت الباء بالحائط وقمت أقمز. سمع الضحك وقال: لو قالت لي أشيلك ولا هذا شلعان القلب. عيب. ضحك حيل وقال: خجلان ولك منو مساع مايع جوا ايدي وخدران. صحت بيه هيج كافي. رفعت الغطاء غطيت ودريت وجهي. خجلانة اجا هو يدندن: حبيبي انا وياه انسى الحزن وانسى الآه. من الله انا اتمناه حبيبي هو. عزه ليه. اضحك. صوتك حلو. سحب الكرسي وقعد قبالي. دن دنيت: ها تريدني انام بصفك؟ ترى انا الممنون. بس لا تسوي سوالف عيب تتحرش ترى نطلب له عليه. أضحك. ليش تحاكيني بصيغة ولد؟ لين شواربك بزرت شفايفي بزبزت شفايفي. غطيت وجهي وتلمست شواربي جوا الغطا. عزا والله عيب. ضحك بصوت ضحكته حلوة وتضحك سمعة صوت الجداحة. رفعت الغطا. حباب أختنق بس وحدة. قعدت مقابلي وتربعت ولقيت نفسي غطيت نفسي بالغطا. لا فدوى أدوخ واختنق تلعب نفسي. سحب نفس رفع راسه وذبوه. بس وحدة قلتلج تحملي. لا حباب ما أتحمل. تحملي ما أتحمل. ضحك وعلي ما تصفى نيتي. لو تقعد الملائكة بحضن. يعني ما فهمت ماكو بابا سوالف عيب. هاي مو شغلك. عضيت شفتي ورفعت حاجبي. ليش تقول مو شغلك؟ عجل إذا مو شغلي ليش تحجي وياي؟ لا، لأن مو شغلك. يا ابوي اشق هدومي شلون بيك؟ شقيه اساعدك. فاسد كلش. جربين. شنو أجرب؟ الفساد الإداري والفني في تشكيل العمليات وتحديد مواقعها وتحديد الأهداف وعدد مرات اللي يتم فيها تحديد الهدف. ومن ثم القصف الجوي. ضحكت يا قصف يا ولو تشد تحكي. أضحك. أم محمد سالت تعبانة. تعلين قلبي هيك. المتعلم على الفساد وطياح الحظ يستغرب. ما عاد أفهم عليك. نامي خلي أشوف شغل لا أطلع وراي شغلي أولو. هلا. شنو هتشتغل؟ تحرك ورجع نام. رجع قال: حابب صاحبي وأنا وياه نفس خطة الشغل. بس أنا أخطر بأربع مرات. حابب ما يلبس نفسك ولا بداعش. لأن حابب بمكان وأنا بمكان. يعني هو صاحبي بس شغلنا ودوامنا والمكان اللي نداوم بيه يختلف. بس إحنا ربع. يعني خليل وخليله. عجل يا ولو أنت هتروح وين؟ أصيد حلويات. حلويات شنو يا ولو؟ شو ما تعرف تحكي؟ اي والله وين اكو حلويات بهالزلق عدهم. فأقوى واحد بيهم صار من هوله نهبة نهيبة. خوات ومكيفين. ليش تفشى؟ مو حلو هالشي يصير إنسانك. يقلش الفشاية والغلط يقوي صحة الإنسان ويزيد قوة عقليته ويرتاح بالله. يعني هسه مثلا ايه لو اجى داعش هنا وقاعد يتحرش ويسوي سوالف عيب ويا بنية ريل ليلة ممكن تعوفها. إذا ما عرفتها أضربك بالمخدة على راسك أدبسس لو تسلمينه أكس مربع من الألم من الأم للخوات. تطاقة ما يبغى يعتب. أنا ما أغلط بس أسب. يعافيه بالحلو ومشامه. شنو الفرق بين السب والغلط؟ الغلط في الشوارع الإبساسية. أما السب أسب أبوك وأبوي شعلي نايم بقبره. أضحك يا ولو. وقف عدل الغثاء وقال: راح أطلع أنا وقدامك هناك حليب وكعك شكلي. وأنا طريق أحير بيج لو بربعي بيه. أوف ولك أنت شلون بيك شلون. حجاها ابتسم دنك علي بحالة ركوع مبتسم. جن جني أعوفهم هالسرسرية وأتفرغ أباوعلك وأنت نايم. ابتعد خجلت لا أروح فدوة. تجيب لي شوية شي مايني. رفعت عيوني له
رفع واجهه بطريقة حلوة. حكيت وأنا أضحك بيه ببراءة، تروح وترجع بالسلامة. حكى بهدوء تريديني أروح؟ ابتسمت وبعدني عن على وضعي. إي أقتلهم كلهم، بس أنا ما أريد أروحن. ليش أريد أباوع لك وأنت نايم صلوعي؟ ليش حلقت شعري؟ رجع وقف لف القتوة على وجهه، طقطق رقبته وأصابعه، قال من أرجع إذا قاعدة أحكي لك ماشي تمام. راح للغرفة أم البردة، سحب سلاحه يضحك بيه مبتسم، وأنا تمددت ولفيت نفسي بالغطا ونمت على إيدي وأضحك فيه. رجع للغرفة قال لي لا تروح، وبروح أبيك. ضحكت وغمضت ترجع بالسلامة. ضحك وطلع وقفل الباب. غطيت بنومتي. اكو جانب مرتاح ما مأمن. هناك ما حسيت غير صوت الأطفال ووقعة قوية صارت. فزيت مرعوبة، ردت أقوم، وقفت، رحت رجلي، صرخت بوجع. أبو الحر شفت إيده من الباب مشمورة، شمر، زحفت وأشوف دم بالقاع. أبو الحر ضحك بي، ذب القتلة وحيل ما عنده حشي بثقل وتعب. آخ تدرين رجلي؟ اي بسرعة رفعتها علو، بقيت شايلتها، شدت غترة قوي عليها، هو يون وعيونه ذبلانة منتهي. تمدد بمكانه ودم بالقاع. أضحك بيه يون من الوجع، فرك عينه وقال بتعب. أقهو شوله بالغرفة اللي قبال الحمام، طلع المفاتيح شموهن وجوا برجليه الثانية. رفع راسه أشر. أكو سكينة حميها وجيبيها إلي. جسمي يرجف وإيدي ترجف. مديت إيدي، رفعت البنطلون، طلعت السكينة السوداء، أخذتها هي والأخفاض. سحلت نفسي سحل وقفت ملازمة بالحائط وأطفر. وصلت للغرفة فتحتها. عبارة عن أسلحة وجنط وعلاليق وهواية ولابتوب وملابس سوداء وقاط، ومكان بيه باكيتات شاي نبتون وشكر. هاي المربعات وغراس بيه شاي للنص وقوري على تشولة. بسرعة شعلتها وخليت السكينة. صحت. ها أبو الحر صاحي؟ رد بتعب استعجلي. رفعت راسي أضحك. لابتوب أسود نوع عبر، وأربع تليفونات طافية، وعبات وأحزمة ناسفة. مديت إيدي رجعتها بسرعة. قعدت بالقاع أضحك. وغرفة تخنق، لا مروح ولا شباك، وعلى الحائط ملزوقة خارطة ومصورينها تصوير جوي مؤشر عليها دوائر حمر علامة إكس، ودوائر زرق علامة واي. قمت للسكينة، صارت جمرة. رفعت جداشتي، لزمتها تلسع. قمت أطفر بسرعة. ضحك إيده على رجله. حلقك ما تفكينه تمام، يلا هاي صارت حارة. خليتها بالقاع. ضحك بيها، استند على ايده ورجع قعدته وهو مستند. شق البنطلون شلون قوي. رفع حاله، طلع من الجيب جداها، حرق مكان من البنطلون وضربه بيده وشقه. صح آخ خرب خواتكم. بقيت واقفة أضحك بيه، دم يجري ومتخثى متصوب شظية يصب عرق. ذب الفانيلة تقدرين لا عافية جيبي. سحبها مني بيها رجفة يون من الوجع. حط الفانيلة بحلقه وما حس غير حط السكينة على الجرح وظل يصرخ. ابتعدت، لميت نفسي وقمت أبكي. سديت إذني بسرعة. انخبط روحه، أغمى عليه. فزيت صرخت أبو الحر. سحبوا سحبت وشمرت السكينة وقمت أبكي أضرب راسه ما يصحى، وريحة حرق ورجله تدخن. قلبي وجعني. حضنت ايده وابكي خوف ورعب وقلق. فرفعت روحي متت لازمة ايده وابكي بقوة. ما اعرف شنو اسوي. لا تعوفني الله يخليك، ابوس ايدك اصحى. تركت ايده ونزلت. راسي سجلت لا، وانا لازمة ايده وابكي وادعي واتوسل بالله بس يصحى اموت وضيعا. وانا اروح وانا وحدي وما عندي غيره. ظليت الوم من بحالي. قال قليلي ما اروحن وأنا أطرد بيه. تملخت روحي. قمت أبكي بقوة. بس ساعتين بس أبكي ولازمة إيده وهو ما صحى. لازمة إيده باقين بالباب وهو متمدد على رجلي، وأنا إيدي على قصته والثانية لازمة إيده. وأبكي دموعي تجري. 10/10. بدأ يسخن وجهه صار أحمر حمر، صار جمر. ابتعدت بهدوء. ظل يوم. فرحت بعدك عايش. ضربته راجلي ما صحى. قضب ايده قطيتها حيل. حكى بلسان ثقيل ولج اي. من فرحت وبسته بخده وعصرت وجهه. الحمد لله ربي ما قصرت. وقفت لزمت الحائط راح الخدم من رجلي.
أقدر أمشي على أصابعي بدون ضغط. عفت ومشيت للحمام، ذبيت الخاولي جوا المي، عصرتها ورجعت أضحك بيحوس ويعون ونات مسموع. دبيت الخاولي بالقاع، حاولت أسحبه ثقيل ما ينجر. خليت الكمادات على قصته وقمت جبت المخدة والغطا، حطيته جوا راسه، لفيت رجله بالفانيلة وبقيت أسوي له كمادات وهو يون بدون حكي، لوين ما حسيت على حالي إلا وأنا نايم. بسرعة فزيت مخترعة أشوف نفسي نايمة على إيده والخاوي واقع وهو نايم صفح، مخلي إيده جوا راسي ونايم بعمق. قمت بهدوء، رحت الغرفة، سويت شاي، أضحك من جوا الباب، ضوء فجر. ما كنت أعرف الوقت شنو. سويت شاي وخليت بسكت وجبت اللي عنده وضحكت بيه. يولو قوم أكل. شفته قاعد إيده على وجهه. شنو؟ أكل بسكت وشاي على مود الطيب. جيبي. قعدت قباله وضحك بي، ابتسم. لحيته ثخينة وسودة تربعت. غمزت البسكت بالشاي ومديت ايدي عليه آكل. ضحك، فتح حلقه. أنا أكل منتهي، تعبان ولج. اي أكل ونام على مود الطيب ورانا طبيخ. ضحك. حلوة وانتي تقلدين؟ يولو تضحك علي مو مريض. بسيطة هاي خزعبلات. يلا وكليني. غمست وحدة، رفعتها وضربتها إلو. صار شاي على ايدي. اكل البسكت. بعدت ايدي سحبها وعض اصبعي. ايش فيك شنو هالسوالف؟ عود مريض. اضحك. يلا وكليني. عرفت البسكت وردت اقوم. مو صوتك صوتي، انا انطيتك المجال. سحبني من ايده دفعته. جبني من الدشداشة. اوي وخر. اشتعل شيب اهلج على هاي الاويل. وخر عني. دفعته. رحت للغرفة. صاحبي تعاي وكليني. طل... طلعي فلوسك. دافع بيج. دق فلوس شني ما غزرن بيج. اسكت عني ادبسز الدواء سوالف طايح حظها. اقر طق. ايش قد عنودي. بقينا على هاي الحال، هو يجر طول وانا اجر عبط. احكي حكاية يقب بوجهي، لو هو حكى انا اقب بوجهه. ساعة يسب وساعة يفشر على الوضع، وكل شوية اكل. هسه مدهم يشفشت مد ما كنت اعرف. ما لحق احكي حكاية اذا مش ما يشطح باله لبعيد. يخليني أشيل أروح وأرقح هو يضحك لحد ما تحس وضعه وصلنا نعرج أنا وياه، واحد بصف الثاني، لحد ما قاعدين وهو يفك بعيونه. قلقت وخفت أخاف ما أخذ حبوب لأن وضعه كل مرة هيك يصير. بس قلت له شبيك؟ انقلب بوجهي. سدي حلقك لا تحجين حرف مالي خلق. سكتت عنه. شفته يلوب. رجعت سألته تريد الحباية؟ بسرعة رفع راسه. لا بقيها يمك. اقتربت منه بعد 4 أيام أتحمل شوية. قاعد يمي أسولف في شي. مو قلت سكتي؟ معليش بيه. شنو هاي الحبوب اللي قاطعني؟ حبوب تخليني ما أنام، أخذها حتى أبقى قاعد. بالمقابل عقل ما يظل براسي. مخدرات يعني، نوع منها وممنوع دوليا، بس احنا أصحاب المهمات نستخدمها بس بالشغل الخطر. وهيج أعراضه. إذا ما تشوفين أعلج. شايلي العلج. تسوي الحلق جايف وتتنشف الحلق وتخليني ما انام. من يبدي مفعولها ينتهي اظل انا اهلوس واشوف شغلات بالعقل الباطني، وتختلف قوتها من شخص لشخص. عجل شلون تسيطرك وتاخذك. بلكي حطيت طلقة براسي. انا ما اخذها، بس باخر فترة تعب يزيد علي وضغط وتركيز، ولازم ما انام حتى نومتي مؤقتها غاليا. افز كل ربع ساعة. اضطريت اخذها حتى اكمل المهمات. وهسه تريدها اخاف تأذيك بدونها وبيها. لا بس قعدي يمي خكاف. اتمددت وما حس غير انام على رجلي. ولو وين كنك ماخذ راحتك؟ بالله متت ظل حسرة بقلبي. خليني براحتي. عجل ما تخاف تروح جهنم من ورا سوالفك. دي الله يشوف الملائكة تلقاني بالهيل بالهيل والطش على راسي وتفوتني للجنة. أنا إذا أطب للجنة أهل الجنة يطلعوني يقولون شنو الكلاوات هذا جاب هنا. أضحك ليش؟ بابا ذنوبي تابستني وطق النخاع. وين الجنة وهم جهنم كلها ربعك وناسك. ما تحس بغضبة وين ما تباوع يصيحوا لك هلو. يا ولا لا تحكي هالشي. الله ما يترك عبده. ونحن العراقيين على نياتنا ندخل كنا عمك خالك نفوت للجنة. ومن كان 11 نصهم عراقيين. ذولا منين اجوا غير زضبط طلع فرق دوعشي على قولتك. بيهم الزين والمو زين. اي طبعا بس احكيلي. يقوم يولو اريد اعرف افوت للجنة لا تفسدني.
هو شفايفك ليش هيجي وحدة كبيرة ووحدة صغيرة؟ شو عليك بيه؟ عايز أوخر؟ أريد أدفعه كلب بيه. أنا بالزايد ضحكت وحطيت إيدي على وجهي. عيب والله. وعلي الفوق الله، الفوق من جوا خدهن شني؟ لا أنفخهن إلك. لا، بالخدمة قولي أنفخ جوا حتى تتساوى. لا دقوم. ضحكنا دفعته وقام وتحط راسه على الحائط ودنق يضحك، رفع راسه وأنا قاعد على جرباية. شلون أعوف وش تنساني؟ شنس التهي بالدنيا تنسى؟ ما أعتقد. ليش؟ عفن أكو ناس نظرة وحدة منهم ما تنسى، مو بعد هالفترة كلها. ليش بالذات أنا؟ كل ما حاولت أطلعك ما قدرت، وضعك يجيب الشبه علي. جبت غيري بنات طبعا، بس مو بهاي البيت، وكان وضعهم عادي، معاملتك السيئة بسبب بعضهن راحوا نص جماعتي وبغيتي. بس انتي زين ما حطيت طلقة براسك ونهيت ربك. لا ابوي، بس كم وحدة عمت على الأكل من وراها. كمنا ما نثق حتى يشردن تشرد منا. دب لها دمعتين تالي زطبط تطلع جاسوسة عبن زلم ما نقدر زحمة، وهاي تتمسكن ذولا يفنشونه بسرعة. أجل أنت حطيت البت وجندتها، وين الزحمة يولو؟ هاي تستاهل لو حاطها شاك حلقها نصين ومخلي شطر بوجهها مو أحسن من ليش هيجي بس يعني حرام. هيش تضرب مرة وهماتين حلقة شعرها؟ الله، حتى الله ما يرضاها. تستاهل. وأنا ليش هيجي سويت بيه؟ دخلت ضحك بيه، طبق حواجه وابتسم. تنكسر ايدي اللي مديتها عليك. اضحك مخبل. اي والله. تدري شنو اكثر شي ما احبه ويقهرني؟ لما تطعن تتأذى من المكان اللي كنت ترتاح عنه. شلون يعني؟ يعني انا مثلا اجي لعندك بوقت فرحي وسعادتي وكل حالاتي السيئة وزينة بالمقابل تقابلني بالأذية. هين هينكسر كل لهفة عندي. أو بعد هسه هنا أتوجع وأتأذى. بس بالبداية منه وقت الوجع ما يروح، يبقى كل فترة يرجع. ما أحس غير طقها ضحكة قوية ويضحك من قلبه. ضحك. ضحكت بي صافنة شكو. رب الفهارة مو خليتي الضيم والسم يصعد براسي. خرب غيرتك وعلي خبلتيني بهالليل. أنا خالتك الشقرة أقول هلا. أضحك أدبسز لعيونك كلش تصير. وقفت رجع قال حضري نفسك ما ضل شي ونطلع. حاولي تنامي زين، ورانا طريق كلش بعيد. ماشي تمام. عافية بالحلوة. عافني وراح اتمدد. بقيت بمكاني ألف فكرة ببالي اجت لحد ما غمضت وأنا بنص أفكاري. نمت وأنا أكرر الآيات والأدعية اللي حافظتها، وكل ببالي فكري شلون نطلع من هالمتاهة اللي اسمها داعش، ونعيش لو نموت. بس كل أمان وراحة حكيت بصوت مسموع. توصلني لأهلي تدلينين يا عرج عيني.